السلام عليكم حبيباتي، اش اخباركم؟ كي داير مع الصحه؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه ان شاء الله. اليوم ان شاء الله انا بغيت خارجه، بغيت نمشي نشوف واحد البيبينيير، بغيت نشوف النباتات، وكنقلب على واحد النبته بالضبط. ما لقيتهاش، ما تلقاش دائما في اي بلاصه مشيت لها، ما تلقاش، يا سالات عندهم يا ما جابوهاش. المهم بقى لي هادو عاوتاني كنمشي عندهم دائما، نشوف هاد المره ياك ما جابوها، وبالمره نتسارى ونشوفوا هاد الاجواء هادي ديال الشتاء والغيام. جاي الخريف وجاي الخير ان شاء الله معاه، يا ربي امين. المهم هاد النبته هادي اللي عرفتوها راه سميتها الانتريوم، راه هي كتكون قلت لكم خضراء كلها، و... وفيها واحد الورقه حمراء من الفوق، خضراء ورقه ولكن حمراء، سبحان الله. والو ما تلقاهاش، محمقاني وما تلقاهاش. دابا نشوف على الله ياك ما يكون جابوها، ونشوف شنو عندهم الجديد، ونتساراو بالمره نشوفوا بعض النباتات عندهم. يلا خليكم معايا. المهم حبيباتي البلاصه هي هادي، فوالا نتوما شوفوا غادي نشوف نوريكم شنو هادشي عندهم. من هاد الجهه هادي كلها غير السكريات، الاشكال والالوان. هانتوما شوفوا، حنا نمشيو للجهه اللي فيها غير نباتات ديال الظل. يا عندكم هذه اورتانسيا جبتوها؟ ثاني عندي وحده وبداو تيطيحوا لها الوراق، حيت بقيت يمكن كنزدحها باش نصوبها وداكشي، لا وطاحوا لها كل الوراق عاد وخرجت كلشي جديد، كبرات من بداو جديد. هذه هي النبته ديال الاورتانسيا، عرفتي فيها واحد الورده زوينه، فيها غوز، فيها شيبي، فيها احمر، فيها جميع الالوان تقريبا فيها، سبحان الله. نبته زوينه وكتكبر بزاف، هي ما كتبغي لا ظل ولا شمس، خصها تكون في شي بلاصه برا خارجيه وفي نفس الوقت تكون مظلله. هذه النباتات كلهم داخليه، هذه الدراسينا بجميع الاشكال ديالها والالوان ديالها. هذه الشيفرولا، ياك الشيفروليه وسميتها بها شيفليره تنسى شحال قدي ما نعرف. هذه كتسمى باللغه العربيه السرخس، وكتسمى لا فوجير. هي شوحه كبيره تبارك الله، غزاله زوينه. حتى عندي منها، خديت منها من هنايا. شوفوا الشيفليره، كاينه اللي هي باناشي وكاينه اللي خضراء. ما عندكمش الخضراء منها؟ هذه ما كايناش. هذه خلاص دراسينا قلنا. هذه الفيكيوس ياك، فيكيوس باناشي. كاينه بحالها كتكون غير خضراء وراق خضر. هذه زوينه فيها المنظر احسن. هذا كلهم دراسينات. انا هذه هي الاجواء اللي كتعجبني، هو ندخل هكا ما بين النباتات نتسارى بيناتهم ونقلب على الجديد. ها هو هذا الفيكوس اللي لون واحد غير خضر صافي. هذيك اللي ولا باناشي فيها البيض هذه الجلد ديال المرياك ولا الحنش ولا لا، ديك الجلد تعباني تيقولوا جلد الحنش ولا جلد النمر ولا بحالو. لا اللي بحالو غير بحالو. كذاك. شنو هذيك راه طويله فيها في الغوز، فيها الغوز سميتو وكنفيلي. هذه اللي كتكبر بزاف وكتدلاكا مع برا، هي هذه فيها غير هذا اللون هذا اللي عندكم. اجي تشوفوا هنا عاوتاني عالم اخر كبير ما شاء الله. هذه الغازانيا، شفتوا الغازانيا دار فيها الوان واشكال بزاف، الالوان تتحمق. عندنا حنا في الدار فيها الوان بنوريها لكم. هذه تنعرفها وقيله
انا بحال بالك واش هي ولا ماشي هي ما نعرف. شحال ديما نعرف ديال السميات تبارك الله كثير. هادي عندنا كبار في الدار، كبار قدام الدخله ديال الدار. لا لا احسن حاجات الخضره والصوت ديال العصافير ما شاء الله. لا ما عندوش بزاف زعما ماشي بحال شحال هادي جيت كانت الدنيا عامره. واش حسوهم المغرب عليهم ولا شنو ما نعرف الله اعلم. باش نشوفوا من ديك الجهه عاود شنو كاين. هانتي شوف هادي سميتها اركاريا. شفتي كي دايره اركاريا وقيلا غير بصح نعقل. قلت لكم راه بزاف عليا باش نعقل. تبارك الله ما شاء الله. هي غازانيا كيكواولو هم الوان اخرين فيها. عرفتوا شنو كنشم واحد الريحه بحال فاش كتمشيو للعروبيه وكتشمو ديك الريحه ديال الشجره ديال التين. والله الا كنت كنشم سبحان الله. لما كاين والو هاد البلاصه هادي كلها كانت عامره بالنباتات ما نعرف مالها خاويه. راه عندك عاوتاني من جهات ما عندكمش الورد. ما بقاش الورد بزاف ودابا ما بقاش بحال دايما. علاش ياك شوف هاد النخلات هادو صغار ياك النخلات هادو النخيلات صغار. سمعتوا الرعده؟ يا ناري تمشي هنا بحالي دغيا نخاف من الرعده. قولي عفاك هادي راه ما عرفتش سميتها شنو هي. جهنميه. ما فيهاش غير هذا اللون هذا، فيها الوان بزاف ياك ولا لا؟ كيكون فيها هذا اللون تقريبا هو اللي كثر. هكذاك كيكون فيها ديك الموف وحتى هذيك جهنميه الفوقانيه. هذه كتدلا وهذه ما تدلاش. هذه خلاص سيكاس. سيكاس ياك سيكاس هذه باش ما نكونش غلط. شتي شتا بدات كطيح. راه كبيره ما سمعتيش راه دابا. انا خفت قلت غادي نهرب بحالي قبل ما تجي شي رعده. شوفوا هذه ديال البوغانفيليا. دابا هذه كتخرج في هكا في لاطيغاس ولا في مور السور كتعطي الوان بزاف. دابا هذه اللي خديت فيها اللون الابيض وان شاء الله مازال غادي ناخذ الوان اخرين. غادي ناخذ الموف والغوز. هادو هما الالوان اللي كيعجبوني. يلا خديت هذه بعدا دابا مبدئيا ونشوف واش باقي اخر. هانتوما شوفوا انواع واشكال ديال الصباريات اللي هنايا. هادو راه عرفتي هاد الصباريات هادو دايرين كي السلاح الابيض. اللي ما عجبكش طلع لك الدم طيحوا عليه. شوف شتا يا ربي عطنا يا ربي سبحان الله العظيم. امطار الخير. سمعتوا الصوت ديال الشتا. شوفوا لكم الانواع ديال الصباريات. خطر عطيت دوزيام فوس منهم تخاف يطيح عليك شي وحده. شوفوا ما شاء الله. غزال هادشي غزال سبحان الله. الحمد لله يا ربي امطار الخير الحمد لله. شوفوا هنا هذه دراسينا حتى هي قطعه صغيره ماشي كبيره. دابا انتهت الرحله ديالتي ديال البيبينيير. هي اللي خديت. شوفوا هذه اللي سميتها البوغابينيا. هذه شوفوا كي دايره كتطلق. هذه كتطلق لك ورد ابيض ومازال ان شاء الله بغيت اللي فيها
فيها الموف، كيعجبني داك الموف وداك المشيميشي داك اللي وين هكا بحال المشماش تيكون زوين بزاف. لا شفت الشتا والرعده والبرق هربت قلت صافي بركه كملت. ها انتما شوفوا حبيباتي امطار الخير ولله الحمد. يلا ساليت معايا شويه اليوم الحد، عرفتي نهار الحد كنبغي نقلب على شي حاجه ما كايناش، والحمد لله جات الشتيوه الله يرحمنا بها. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تعليقكم جميله والاشتراك في القناه والضغط على الجرس باش ان شاء الله يوصلكم من عندي كل جديد. وخليتكم على خير.